نحن في خضم الحملة الانتخابية لرئاسيات 7 سبتمبر 2024، هذا الموعد الجد هام والاستراتيجي والمفصلي في تاريخ الجزائر وعن أهمية الحدث. لكن لليوم الرابع يعني في هذه الحملة لاحظنا أنه فيه يعني شبه انعدام في ملصقات على مستوى اللوحات الإشهارية للمترشحين. فرجاء من الأحزاب يعني المساندة لكل مترشح أو الهيئات المساندة، رجاء منهم. احنا نعرفوا يعني أهمية الانتخابات، لكن هناك كبار السن وهناك فئات واحدة أخرى لازم لها تشوف يعني الملصقات المترشحين. فرجاء من الأحزاب ومن الفعاليات الإسراع في هذه العملية الجد مهمة. وماذا بينا هادو زوج اللي مترشحين معاه يعلقوا les affiches تاعهم، خاطر كاين بزاف كبار ما يعرفوهمش، ما حنا الصغار نعرفوا. حنا plaques تعلقوا تاع الانتخابات تاع les affiches، كما يقول لك حنا بالدارجة تاعنا les affiches تاع المنتخبين. حنا كشباب كما نقولوا حنايا نعرفوا في التواصل الاجتماعي، نعرفوا صوالح باللي نعرفوا حنا شكون المترشحين، بصح كاين وحدين كبار مساكين ما يعرفوش هذاك شكون. بالك يعرفوا رئيس واحد بالك معروف هم يعرفوه. من نهار الرابع تاع الحمله مازال ما شفنا حتى حاجه، راك شغل الدعوة راهي باردة. ماذا بينا يعلقوا les affiches باش حنا نعرفوا هذوك الناس، باش الناس اللي تشوفهم تعرفهم. حنا نعرفوا واحد.